شوفوا خوتي البو عمار، هذا اللي ياكل المقانن، ياكل الكناري. شوفوا كيف راه ياكل اللحم، شوف هكذا ياكل المقنين كيحكمو برجليه. وارث وارث يتمثل وارث. ابو عمار ويلا وين خاصة ولد شويه دي شي خدا اصلا هو مقرض دي باني. تنقيبها مرة 200,000 ايوا كي ماشي يا مستاهل. هذا هل أمي وثير دلك سكالوب زاش كذي بخضر ولا مزرعة. ليش سكالوب؟